اهلا بيكم. هنتكلم النهارده على عمليه تكميم المعده، باعتبارها اكثر العمليات شيوعا من جراحات السمنه المفرطه. يعني ايه تكميم المعده؟ تكميم المعده باختصار هي عمليه قص طولي للمعده، بحيث ان انا بيبقى شكل المعده زي الكم بتاع القميص او الكم بتاع البدله، عشان كده بيسموها سليف لاباروسكوبيك سليف اوبريشن. الفكره بتاعتها ايه؟ ان انا بعمل عمليه قص طولي للمعده، وبالتالي بصغر حجم المعده. ولما بصغر حجم المعده كميه الاكل اللي انت بتاكلها بتقل خالص، تحس بالشبع بسرعه شديده جدا بعد الاكل. وكمان بنشيل الجزء العلوي من المعده اللي بنسميه قبه المعده، اللي هو بيفرز حوالي 75% من هرمون الجوع، وبالتالي احساسك بالجوع بيقل بعد العمليه. دي الفكره بتاعت عمليه تكميم المعده. طيب، العملية دي بتتعمل ازاي؟ هل بالجراحة المفتوحة ولا بالمنظار؟ في الحقيقة ان كل عمليات او جراحات السمنة المفرطة او معظم الجراحات العامة عموما دلوقتي بتتعمل بالمنظار. بالمنظار يعني 3 أو 4 فتحات صغيرة في جدار البطن، وبنخش بالادوات بتاعتنا وبالكاميرا، وبنعمل عملية القص الطولي للمعدة. في اسئله كتيره بتيجي بنقول لك اقص قد ايه من المعده يا دكتور؟ هو كل واحد بيقص على مزاجه؟ لا، في الحقيقه ان في ستاندرز او في معايير ثابته لموضوع قص المعده. ازاي المعايير دي بتيجي ازاي؟ يعني في العمليه والمريض نايم، بيجي دكتور التخدير وبيدخل انبوبه كده ليها حجم معين بنقص عليها، وبالتالي بنقص حوالي 80 الى 85% من حجم المعده. ده باختصار عمليه تكميم المعده.